معكم سهيلة معلم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. هاد la vidéo درتها باش نقول لكم بلي راح يكون فيه une semaine de sensibilisation، يعني اسبوع توعيه مع le collectif Art et Sciences، يعني حيكونوا فيه اطباء وفنانين وكل طبيب و la spécialité تاعو. يعني نتوما تقدروا تطرحوا اي اسئلة راكم حابينها على le Covid 19، وهما حيكونوا جد سعداء باش يجاوبوكم على هذه الاسئلة. كما على بالكم بلي انا jamais درت live في انستغرام، ولكن هذه اول مرة راح نديرو مع الطبيبة فلا حسين غدوه ان شاء الله الخميس 5 اوت على الساعة 9 ليلا. ودوك نحط لكم كامل le programme اللي حيجوز في هاد la semaine في la story تاعي. S'il vous plaît نطلب منكم تبارطاجيو هاد la vidéo باش تلحق كامل للناس. ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، نحبكم بزاف، سلام.